كيفكم؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير يا رب. رجعت لكم اليوم فيديو جديد. أنا هلا بعد شوي رايحة أعمل shopping، فقلت ليش ما أصور لكم YouTube vlog من وانتوا بتتسلوا وأنا بتسلى وأنا عم أعمل shopping. وإذا كنتوا انتوا جداد على هاي القناة أو لسه بعدكم مو مشتركين، لا تنسوا ال like، ال share وال subscribe، ويلا خلونا نبلش. جيت على أول محل، في هدول ال bodies، في منه أبيض، أسود، وهيك زيتي جاي، وكمان هيك كحلي. أنا حابة أخذ اثنين من هون، يمكن رح أخذ الأبيض والأسود. رح نشوف مقاسي. هاي S، هاي S، هاي S، S، أحا كلهم S، S، M، هاي XXS رح ناخدها. في منها كمان أحمر. أخدت هدولا فساتين كتير حلوين، خاصة الصفر بيجوا هيك. هدول القمصان. حابة اخد قميص، شو رايكم اخد قميص؟ وهون في جينزات، في كمان هدول البناطلين، في منه ازرق لانه انا اخدت قميص ازرق عشان اقيسه واجربه شوف اذا رح يطلع، بس المشكلة هذا كتير طويل وكبير ما مقاسي. في اسود كمان، شوف. okay هلا اخدت هدول. شوفوا هذا القميص كتير حلو، و body اثنين، واحد اسود وواحد ابيض. رح نلعب تحدي احزر السعر. اذا رح اجيب شغله واذا حزرت السعر ما باخده، بس اذا ما حزرت باخده. okay. 3.5 او 4.5؟ 4.5. غلط. 6 او 4؟ 4. شوف صح ولا غلط؟ صح. 2 ولا 4؟ 4. غلط. 2. 2 يورو ولا 4؟ 4. غلط. 2. كمان؟ هذا آخر شيء. okay. okay. 2 يورو ولا يورو ونص؟ 2 يورو. غلط، يورو ونص. تeddy، شو رح تشتري لميس؟ رح شوف. في هون أغراض وشغلات وإكسسوارات و بس ما عندك، ما اشتريتي؟ لا. 2 يورو. في هون شيبس، رح تاخدي؟ I think. ما في شيبس على المول. هلا اجينا على الهائم. هلا اخذت هدول البيجامات اقيسهم وراح فرجيكم. ما بعرف ليش كان مبينة حلوة، بس على اللبس بتحسه كتير ضيقة، مو؟ أنا بحب أكتر ال baggy اللي بيكون baggy. وهلا جبت هذا البنطلون رح اقيسه. قستها كتير حلوة، كتير حلوة، بس بتحسه طويلة من تحت، شفتوا؟ يعني بتعرفين هلا أنا ما حكيت شيء؟ احكي. طيب احكي مرحبا. لا ما يلا احكي، مو بدك تحكي؟ هاي ماشي يلا. فناديوس رح افرجيكم مشترياتنا. اشتريت انا اول شي هاي البنطلون، خفيف لطيف للصيف، واشتريت اغراض هدول هن. هلا لميس. okay انا اشتريت، انا عندي نفسها وكثير شغلات كمان، يعني ما بعرف يعني شغلات. عمر ما هو. وانت قلبي.